هنستخدم إن شاء الله النهاردة ورق الجوافة واللبان والزعتر وزيت السمسم. هنعالج بهم مشكلة الكحة أو السعال نهائيا. تعالوا مع بعض نعرف الطريقة وكيفية التحضير، وأيضا كيفية الاستخدام ومواعيد الاستخدام وفوائد كل شيء وأضراره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا ومتابعينا الكرام في كل مكان، تحياتي إلى حضراتكم جميعا. موضوعنا اليوم إن شاء الله عن السعال أو الكحة. هنستخدم فيها حاجات بسيطة، هنتخلص من الكحة بشكل طبيعي وأيضا سريع وآمن إن شاء الله. هنستخدم ورق الجوافة، وهنستخدم اللبان الذكر، وهنستخدم زيت السمسم، وهنستخدم الزعتر البري. دول أشياء بسيطة هنستخدمهم، هنتخلص بهم إن شاء الله من الكحة. هنبدأ بإذن الله بأوراق الجوافة. ورق الجوافة بيحتوي على فيتامين ج وأيضا على الحديد، وده اللي بيخليه ليه دور فعال جدا في تخفيف مشاكل الكحة والتخلص منها بسرعة كبيرة. ازاي نقدر نحضر ورق الجوافة او طريقة الاستخدام؟ هنستخدم حضراتكم عبارة عن يعني من 5 إلى 7 ورقات من الجوافة، سواء مجففة او اخضر الاوراق خضراء، يعني سواء مجروشة نص جرشة او الاوراق سليمة، هي بتأدي نفس الغرض ونفس المفعول. هنحط حضراتكم الماء على النار بمقدار كاس وربع من الماء او كاس ونص بحد اقصى يعني. هنوضع عليها بعد ما الماء يسخن، ركزوا معايا حضراتكم، بعد ما الماء يسخن يعني بعد ما الماء تسخن وتبدأ خلاص في الغليان، هنحط اوراق الجوافة فيها وهنغطي الاناء اللي احنا بنغلي فيه، وهنديها معدل دقيقتين بحد أقصى أو 3 مدة الغليان. بعدها هنطفي وهننتظر شوية لما تبدأ المنقوع في البرودة شوية، ونصفي الأوراق منه ونبدأ في الاستخدام. طب ده في أنهي حالة بنستخدم بالطريقة دي؟ دي في الحالة لما بيكون كحة فقط لا أكثر. طيب في حالة لما بيكون فيه بلغم مع الكحة، هنا هيجي دور العنصر الثاني معانا وهو اللبان الذكر. اللبان الذكر هنحط مع نفس الطريقة بنفس طريقة تحضير ورق الجوافة. احنا طبعا نقدر نستخدم اللبان لوحده وهذكر لحضراتكم ازاي، لكن انا هنا خليني نبدأ الاول ازاي استخدمه مع ورق الجوافة. هنستخدم مقدار ملعقة وسط من اللبان، يعني معدل 5 6 حبات 10 يعني 7 حبات من من اللبان الذكر. هنحطهم مباشرة مع مين؟ مع اوراق الجوافة. طبعا ما انساش انبه على حضراتكم قبل استخدام الاوراق هنغسلها بشوية مية باردة عشان ترابة شيء كده يعني. حطينا اللبان هنسيبه يغلي مع اوراق الجوافة، وبرضه بنفس الطريقة هننتظر شوية، ولما يبدأ في البرودة نبدأ ناخد المنقوع او المغلي ونشربه. كم مرة في اليوم نقدر نشرب؟ نقدر نشرب 2 أو 3 باليوم، ما فيش اي مشكلة. طيب هو ليه اثر جانبي ولا شيء؟ هو ما فيش اثر جانبي غير في الحالات دي لما بيكون فيه أمراض جلدية، مرض جلد معين، بيفضل الحذر أو الاستعمال البسيط لمين؟ لأوراق الجواف. طيب لو أنا عندي مشاكل مثلا غير كده، هيبان عليا إيه؟ لو أنا استخدمت حضراتكم أوراق الجوافة بطريقة مستمرة أو يومية أو دايمة، بغض النظر إن فيه سبب معين وأنا عايز أشيله زي الكحة،
واستخدمتها بشكل دايم، ايه المشكلة اللي ممكن تحصل؟ ممكن في بعض الحالات بيحصل بعض الغثيان، الدوخة كده. طيب بالنسبة للموضوع للحوامل، هو مفيش حاجة أثبتت صحته أو خطورته على الحامل، لكن خلينا نكون حذرين. لو في حمل يفضل قبل استخدامه أن يكون فيه استشارة للطبيب. طيب احنا كده عرفنا ورق الجوافة واللبان. طيب أنا عايز أستخدم اللبان لوحده. لو أنا عندي بلغم لوحده بس فقط، هجيب حضراتكم مقدار ملعقة طعام كبيرة على مثلا ما يعادل 200 ملي أو 300 ملي من الماء، وهنجعها في طريقتين. ممكن ان انا اعملها بميه حاره، يعني احطها في ميه حاره واستخدمها في الصباح على الريق. وفيه طريقه ان انا اقدر استخدمها مباشر زي الشاي، اصب عليها ميه حاره واغطيها شويه وانتظر وبعدين استخدمها. يبقى كده في طريقه للبان ان انا انقعه لفتره طويله واشربه، وفيه طريقه ان انا استخدمه بطريقه مباشره. طيب نيجي حضراتكم بعد كده معانا للزعتر. الزعتر البري قبل الاستخدام حضراتكم هناخد مقدار مع ملعقتين طعام من الزعتر. الاول برضو منبه تاني، نغسلهم الاول مبدئيا بماء حار بماء بارد، يعني نغسل الاول الزعتر وبعدين نغليه. نقدر حضراتكم ان احنا نستخدم الزعتر مغلي ونقدر نستخدمه تنقيع، يعني بمعنى ان اقدر استخدم الزعتر البري عن طريق غليه زي الشاي، ان اخليه يطبخ دقيقتين او 3 بنفس طريقة ورق الجوافة، انه في وقت الغلي يكون الاناء متغطى. طيب في حالة النقع عادي بحط نفس المقدار وبصب عليه مية حارة وبغطيه وانتظر شوية وبعدين اصفي واستخدم. يبقى كده دي طريقة استخدام الزعتر وطريقة استخدام ورق الجوافة واللبان. معانا الشيء الأخير اللي هو زيت السمسم. زيت السمسم حضراتكم نقدر نستخدمه او دايما بنستخدمه في حالات لما بيكون في اطفال، على اساس ان الطفل ما بيتقبلش موضوع ورق الجوافة واللبان. هو ما فيش منه مضرة لكن ما بيتقبلوش لانه بيكون فيه مرارة زيادة عن اللازم. طيب في حالة تقبل الطفل للجوافة واللبان بيمشي الحال وبيكتفي بيهم. طيب ما فيش تقبل للطفل بالنسبة لموضوع اللبان والجوافة، بنستخدم حضراتكم مين؟ زيت السمسم، عن طريق ان بناخد مقدار ملعقة طعام من الزيت، يعني ندفيها حاجة بسيطة كده، تدفية خفيفة. بعدها بندهن بها صدر الطفل، ويلبس لبس يعني قطني يساعد على حبس الحرارة شوية، و يعني قبل النوم مباشرة. ممكن نستخدمه في النهار، لكن اللي هي قبل النوم مباشرة دي بيكون لها فعالية كبيرة في انها بتدفي صدر الطفل. وبحذر هنا لان في بعض الحالات بيروح ويحط الزيت ويلف صدر الطفل بنايلون او اكياس، وده غلط، لان هنا وقت فك النايلون هيحصل صدمة كبيرة للصدر. يبقى احنا هنا زيت السمسم ده اقدر ادي منه برضو شراب، يعني مقدار ربع ملعقة ولا شيء للطفل، ما فيش مشكلة. طيب في خلطة بقى في الاخر كده لو حبينا نعملها كويسة جدا، لكن افضل ان دايما ما تشربش دي في الليل، افضل ان يكون شربها في النهار. اللي هي عبارة عن ايه؟ ورق الجوافة واللبان الدكر ومعاهم العنصر الثالث اللي هو الزعتر. هنحط الثلاثة مع بعض، بس المقادير هيبقى 5 ورقات من الجوافة، معلقة من اللبان، ومعلقة كبيرة من الزعتر. طبعا بنبه او بذكر تاني ان الاعشاب هتتغسل قبل ما نعمل المشروب، سواء الزعتر او ورق الجوافة. طيب هعملهم بنفس الطريقة واشربهم. دول هيساعدوني في ايه؟ هيساعدوني في طرد البلغم، ايقاف الكحة، مشكلة الاحتقان بتاع الزور. الثلاثة دول مع بعض مرة واحدة اقدر استخدمه، بس ما بفضلش دايما في الليل. ليه؟ لان الزعتر حضراتكم طارد للبلغم، فبيهيج الكحة شوية، فبكده المصاب مش هيقدر ينام بسبب ان في تهيج للكحة عشان تطرد البلغم. أرجو أن الفيديو يكون عجب حضراتكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم منا كل جديد. مع خالص تحياتي لحضراتكم أبو محمد العطار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.